10 اشياء هيخلوك محترف الرسم بطريقه سهله جدا. لو عرفتهم يا ريت تركز في الفيديو. لو انت مبتدئ لسه في الرسم وعايز تحترف الرسم بسهوله جدا، ركز في كل نقطه واعرفهم لانهم مفيدين جدا لتطورك في الرسم بشكل سريع قوي. وال10 نصايح دول يا جماعه من فنانين كبار جدا، هم نصحوني عشان اطور مستواي في الرسم، عشان كده بوصله لكم. يا ريت تركزوا في كل نقطه واقولها في الفيديو. اول نصيحه ومهمه جدا رغم البساطه بتاعتها هي مسكه القلم في الرسم غير مسكه القلم في الكتابه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني زي ما احنا شايفين دلوقتي، مسكه القلم في الكتابه او احنا بنكتب بتبقى بالشكل البسيط اللي قدامنا ده. بنمسك القلم بطريقه عموديه شويه على الورقه ونبدا نكتب اللي احنا عايزينه. تمام؟ دي حاجات ممكن تفتكرها بسيطه جدا ولكن بتفرق جدا. ليه نمسك القلم بطريقه صحيحه في الرسم او نغير مسكه القلم في الرسم عن الكتابه؟ عشان لو انت مسكت القلم في الكتابه زي الرسم هتطلع درجه غامقه جدا وهتوقع نفسك في غلط من البدايه. واحنا كفنانين لازم نخلي ايدينا خفيفه في الرسم عشان لو غلطنا نعرف نصلح وما يبانش الغلط بتاعنا لاي حد، وكمان عشان الورقه ما تتاثرش مننا وممكن تتقطع مننا لو احنا ضغطنا على القلم في البدايه. عشان كده بنمسك القلم من نهايته خالص ونبدا نشتغل في الرسم. في حاجه مهمه جدا في النقطه دي، لو انت اتفرجت على فنان محترف هتلاقيه بيبري القلم الرصاص بسن طويل جدا. طب ده ليه؟ هل هو مثلا بيعمل حاجه غلط ولا دي ليها فكرتها ان انت لما تيجي تظلل مساحات واسعه من الرصاص عشان ما تملش وعشان تخلص رسمتك في وقت قليل وتطلع حاجه بيرفكت او جميله جدا في الرسم. عشان كده برية القلم في الرسم غير برية القلم في الكتابه. اما تاني نصيحة ومهمة جدا لكل مبتدئ في الرسم هي انك تستخدم ادوات صحيحة في الرسم. ليه؟ لانك لو استخدمت ادوات غلط هتطلع حاجة غلط جدا او وحشة مش هتعجبك وهتحبط في البداية. عشان كده لو انت بتتفرج مثلا على فنان محترف على اليوتيوب، على اي حد سواء اجنبي او عربي، لو انت شفت التونات والدرجات بتاعته في الشغل بتاعه وبدأت ترسم بقلم رصاص غير اللي بيرسم بيه، او بتستخدم قلم رصاص الخامة بتاعته او الجودة بتاعته رديئة مش كويسة، هيطلع معاك درجات وحشه خالص. فهتبقى انت بتتفرج على فيديو لحد جامد جدا او قوي وبتحاول تقلده فتطلع حاجه وحشه خالص، فبتحس ان الدرجه اللي انت بتعملها مش زي بتاعته، ده بيجيب لك احباط وهتقول على نفسك انا فاشل ما بعرفش ارسم. فعشان كده ركز في ادوات الرسم الصحيحه. وادوات الرسم الصحيحه دي ممكن ملخصا كده نقولها سريعا عشان وقت الفيديو. ممكن تستخدم اقلام رصاص فيبر كاسل، دي مشهوره جدا وكل الفنانين بيستخدموها، او تستخدم ماركه تانية حلوه برضو للفنانين اسمها ديروينت، او تستخدم ماركه ثالثه اسمها ستيدلر، ودي غنيه عن التعريف لان الصناعه بتاعتها المانيه. عشان كده بتطلع معاك الدرجه جميله جدا والتونات بتفتح نفسك في الرسم. عشان كده هيئ نفسك الاول صح عشان تبدا تحترف الحاجه وما يجيلكش احباط. ثالث نصيحه ومهمه جدا لكل الرسامين المبتدئين، اوعى تقع في الغلط في النقطه دي بالذات. ابدأ ارسم وخلي عندك صبر، التأني في الرسمة بتاعتك، عشان لو ما عندكش صبر الرسمة هتطلع منك وحشة وهتحكم عليها في أول حاجة خالص وهي لسه ما كملتش. فعشان كده هتحس إنها غلط ومش شبه الحقيقة أو مش شبه الصورة، وهتبدأ إنك تبوظها زي ما احنا شايفين دلوقتي. فعشان كده اتأنى واصبر خالص وانت بترسم لحد ما يطلع حاجة جميلة قدامك. وما ينفعش تحكم على الرسمة في البداية، لازم تحكم عليها لما تخلص. فعشان كده لا تتسرع في رسوماتك ابدا. رابع نصيحة انك تستخدم خامات متنوعة بالرسم. ليه الكلام ده؟ لو انت استخدمت خامة واحدة انت ممكن تحط نفسك في حتة صغننة خالص، مع ان ربنا ممكن يكون كرمك انك في خامة معينة انت بتحبها وهتنجز فيها وتتميز على بقية الرسامين. فعشان كده جرب كل خامات الرسم لحد ما تلاقي الخامة اللي انت بترتاح فيها، سواء الوان او رسم بالجاف او رسم بالرصاص. اهم حاجة تجرب كل خامات الرسم بدون اي خوف عشان تعرف انت هتبقى حلو في ايه وعشان تعرف انت هتتميز في ايه. فلذلك جرب كل خامات الرسم بدون اي خوف. خامس نصيحة والنصيحة المهمة جدا لكل رسام مبتدئ هو رسم اللايف. يعني ايه رسم اللايف؟ رسم اللايف ان انا ارسم من الواقع الحقيقي، اجيب حاجات وابدا انقلها وابص عليها بعيني وارسمها واطلع منها خطوط
ده بينمي عندي مهارة الرسم جدا، وبينمي عندي مهارة الخيال، لان في ناس كتيرة بتقول لي انا عايز ارسم خيالي. رسم الخيال هو بيبدأ من رسم اللايف، انك بتحول الواقع لخطوط على الورقة. دي حاجة بتنمي عندك حتة الظل والنور، وتخليك فنان محترف بسهولة جدا. ودايما الفنانين الكبار جدا بينصحوا بيها الناس اللي لسه بتبدأ في الرسم. ناس كتيرة بتقول لي انا عايز اطور مستواي في الرسم، اعمل ايه؟ ترسم لايف. دي حاجة أساسية عند كل الفنانين سواء أجنبي أو عربي. وفي رسم اللايف مش لازم تطلع الحاجة بدقة كبيرة جدا، قد ما تتعلم إن عينك تشوف الحاجة وتحولها من واقع لخطوط. وإنك ترسم لايف دي حاجة بتطور مستواك جدا عن الرسم من الصور. أما النصيحة السادسة يا جماعة، إنك ترسم أشكال هندسية كتير. أشكال هندسية بتطور مستواك في الرسم، وبتقوي مستواك جدا في التظليل والنسب والابعاد. عشان كده هي حاجه مهمه جدا. وابسط الاشكال الهندسيه زي المكعب او الكونو، الحاجات دي مهمه جدا وهتطور مستواك جدا في الرسم رغم البساطه بتاعتها. عشان كده بنصحك ترسم اشكال هندسيه كتير عشان تنمي عندك حته انك تعرف الابعاد كويس وتعرف تظلل بطريقه سهله جدا. النصيحه السابعه مهمه جدا، وناس كتيره بتسالني ليه ما نعملهاش. هي حاجة غلط بيعملها المبتدئ. هي ايه دي؟ انك بتدمج الرصاص اثناء الرسم. دمج الرصاص اثناء الرسم ده مش بيطور مستواك وبيخلي مستواك ثابت. عشان كده لو انت لسه مبتدئ وبتبدأ في الرسم ما تستخدمش الدمج كتير. وممكن اللي يساعدك في كده انك ترسم بقلم جاف، لان القلم الجاف مش هيخليك تعرف تدمج خالص، وهو عبارة عن تكوين خطوط فوق بعضها زي ما احنا بنرسم في الفيديوهات بتاعتنا بدون اي دمج خالص. ده بيطور مستواك بشكل رهيب جدا، وبيعودك انك تشتغل بقلم واحد وتطلع منه كذا درجة. ومشكلة الدمج برضو اللي الناس كتيرة ما تعرفهاش، انك بتخلي شكلك في الرسم زي اشكال الناس التانية. ازاي الكلام ده؟ لما انت بترسم بشكل خطوط من غير اي دمج، ده بيصعب على اي حد ان هو يسرق لوحتك. اما لو انت دمجتها بيبقى شكلك ده انت مسحته في اللوحة، لان ايدك واعصاب ايدك ورعشة ايدك في الرسم انت بتتميز بيها. فلو دمجتها بتلاقيها شبه كل الناس وبتتوه لوحتك في وسط اللوح. اللوحات الكبيره بتاع الفنانين الكبار ما بيستخدموش فيها الدمج عشان محدش يعرف يسرقها، وعشان يتميزوا بالبصمه بتاعتهم في الرسمه اللي هم عاملينها. عشان كده الدمج مش كويس للمبتدئين ومش هيطور مستواك وهيخلي مستواك ثابت في نفس المكان. فلو عايز تتطور قلل الدمج شويه او ما تستخدمش الدمج في البدايه. ممكن تيجي في النقطه دي تقول لي ما في محترفين بيستخدموا الدمج. اقول لك المحترفين اللي بيستخدموا الدمج بيبقوا عارفين هيستخدموه في مناطق معينه عامله ازاي، وكمان في نهايه الرسمه خالص او في الفينش ما بيستخدموش دمج. يعني ممكن الدمج ده في الطبقات الاولى، ولكن لما بييجوا يقفلوا الرسمه ويفنشوها ما بيعملوش اي دمج. وفي فيديوهات كتيره جدا عندي على القناه من غير اي دمج خالص ونطلع الرسمه. فالموضوع مش صعب، الموضوع عشان انت تتميز بشكلك وروحك في الرسمه، وانك كمان ما تخفيش بصمتك في الرسمه بتاعتك، لانك بتتميز بالحاجه دي. يعني رسمه احمد غير رسمه محمد، فعشان كده ما تخلوش الموضوع كله شبه بعضه. النصيحة دي مهمة جدا، انك ما تخافش من التجربة في خامات جديدة. اوعى تخاف من الموضوع ده. لازم تجرب خامات كتيرة في الرسم زي ما قلت لك عشان تلاقي نفسك في خامة معينة وتعرف انت بتتميز في ايه عن بقية الفنانين، وتبدأ تشتغل وتطور نفسك في الحتة دي. سواء انت بترسم بأي خامة، اي خامة تعجبك ارسم بيها وجربها. ممكن تخترع لنفسك خامة اصلا ترسم بيها. دايما شغل دماغك وطور من نفسك عشان مستواك يتطور وعشان تعرف انت بتتميز بايه وربنا يميزك بايه. فبلاش الخوف اللي بيعجزك وحاول تجرب كل حاجة. في نصيحة مهمة جدا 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 لازم تسمعها عشان في مبتدئين كتير بيعملوها وبيغلطوا فيها. لا تقارن نفسك بأحد. ما تقارنش نفسك برسمك برسم حد تاني خالص، وما تخليش حد مش فاهم يقول لك ده رسم ده احسن منك. الرسم ما فيهوش الكلام ده يا جماعه. الرسم كل واحد بيرسم بشكله وروحه اللي ربنا ميزه بيها. يعني محمد بيرسم بطريقه، محمود بيرسم بطريقه تانية خالص، نرمين بترسم بطريقه ثالثه خالص. في النهايه كلنا بنكمل بعض، لان ما فيش حد كامل الا ربنا سبحانه وتعالى. عشان كده ارسم بشكلك وروحك وما تقارنش نفسك باي حد. لو انت قارنت نفسك وحطيت نفسك في زون ان انت عايز تبقى زي المحترف ده، يبقى انت كده موتت نفسك من البدايه. انت ممكن تبقى افضل منه مليون مره. ففكر دايما انك تبقى افضل من اي حد محترف، وترسم بشكلك وروحك اللي ربنا ميزك بيه. ما تقلدش حد او ترسم زيه بالظبط. انت مميز، دايما افتكر انك مميز وربنا ميزك بحاجه ولازم تبحث عنها لحد ما توصل لها. مستواك هيتطور، ولكن اصبر على نفسك في البدايه. لو حد محترف لقيته جامد جدا في الرسم، ده اكيد تعب على نفسه قوي وسهر ويعني خسر حاجات كتير عشان يكسب ان هو يبقى محترف. فعشان كده اسعى برضو واجتهد وهتبقى افضل منه مليون مره.
اما النصيحه الاخيره ومهمه جدا لكل مبتدئ، كل واحد بيقابلها فينا: لا تسمع لكلام المحبطين. هتلاقي محبطين في كل حاجه. في ناس كتير هتقول لك يا عم هو الرسم ده ينفعك بايه؟ يا عم سيبك من الرسم ده، انت رسمك وحش. كل الكلام ده مش حلو خالص، فما تسمعش الكلام المحبطين، لان هم اول ما تنجح هتلاقيهم اكتر ناس بيشجعوك. فعشان كده ما تسمعش الكلام اي حد بيحبطك، وخليك واثق في نفسك واشتغل على نفسك عشان تعمل حاجه جميله وتفضل بصمتك ونجاحك موجود. دايما طور في الحاجه اللي بتحبها، حتى لو الحاجه اللي انت بتحبها دي بسيطه جدا، ولكن اشتغل واسعى وربنا هيكرمك، لان ربنا مش بيضيع تعب حد. فما تسمعش كلام المحبطين وارسم براحتك او اعمل الحاجه اللي بتحبها دايما. كده احنا خلصنا الفيديو. يا ريت اي فنان سمع الكلام ده كله يعمل بيه، لان دي من الحاجات اللي هتطور مستواك جدا في الرسم. لو انت لسه مبتدئ وبتبدا الطريق خالص، اعمل بالحاجات دي وهتطور مستواك قوي في الرسم، لانها فادتني كتير. واكتسبت الكلام ده كله من ناس اكبر مني سنا واكبر مني علما، وناس فنانين كبار قوي سمعت لهم وعملت بالنصايح دي، وكانت ليها تاثير ايجابي جدا في حياتي عموما، في الرسم بالاخص. فعايز كل مبتدئ في الرسم يعمل بالحاجه دي، وان شاء الله يبقى فنان كبير قوي ويبقى له شكله اللي مميز بيه في وسط الناس كلها. محدش ينسى اللايك بقى والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. ولو عايزين فيديوهات من دي كتير يا ريت تكتبوا لي في تعليق اي حاجه محتاجينها. اشوفكم في فيديو جديد، اجمد فنانين في العالم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.